اللهم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من غضبك والنار اللهم يسر لنا امورنا مع الراحه لقلوبنا وابداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وتمس على وجوه أعدائنا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا اللهم اجعل نبينا لنا فرطا وحفظه لنا موردا الله لا إله إلا هو الحي القيوم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي وعنت الوجوه للحي القيوم يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا حبك وحب من يحب وحب عملي يقربنا الى حبك ارحمهما كما ربياني صغيرا صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب بجاه اهمتنا سيد احمد كبير لنا بحير عبادتك الحسنى وبفوت يا رفاع منا يا رب بجاه أئمتنا سيد أحمد كبير رفاع لنا بحير عبادتك صلى الله عليه وسلم